قررت اني اخرج عن المألوف في الفيديوهات بتاعتي واني اصور اماكن جديدة، واول مكان روحته هو اقدم مكان في مصر وهي اهرامات الجيزة. طبعا اهرامات الجيزة ناس كتيرة بتروحها، ولكن ايه هو سر بناء الاهرامات؟ وليه بيجي كل الافواج السياحية للمكان ده؟ وايه سر الاهتمام بيه؟ انا دورت لحد ما لقيت اجابة ممكن ما تكونش الاجابة النهائية، بس هي معلومة مؤكدة من العلماء والمؤرخين. وازاي الاهرامات دي اتبنت وخدت وقت قد ايه؟ 14 حقيقة هنتكلم عليها في حلقة النهاردة عن اسرار الاهرامات. في حاجة مهمة كمان، وهي هل هم كانوا بيستخدموا الجن انهم يساعدهم في البناء الهندسي للاهرامات والمعابد؟ كل دي تساؤلات واكيد هنوصل لاجابتها. يلا بينا يا جماعه نكمل بقيه الجوله بتاعتنا في الاهرامات. ده يا جماعه هرم خوفو زي ما الناس مش عارفة. طبعا يا جماعه احنا نازلين اهو ابو الهول تحت، ده اخر حاجه هنصورها ان شاء الله ونروح عندها. دي كده كانت بدايتنا لدخول الاهرامات، وده اول هرم اللي قدامنا واقدم الاهرامات وهو هرم خوفو. اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه كارتون كاركترز، معاكم عبد الرحمن الحلواني. قررت افصل واغير المود بتاعي واجي الاهرامات لان بقالي كتير ما جيتش الاهرامات. زي انتم ما شايفين انا واقف قدام الهرم الكبير اهو، يعني حاجه ما شاء الله، يعني تاريخ وعظمه. فهوريكم دلوقتي واخد راوند سريعه كده في الاهرامات، هخليكم تعيشوا معايا اللحظه وتتابعوا بقيه الاحداث، فخليكم متابعين معانا. يلا بينا. ويرتفع مدخل الهرم الأكبر 17 متر فوق سطح الأرض، حيث يؤدي إلى ممر ينزل لغرفة دفن الملك خوفو. وكان الملك خوفو هو اسم الولادة للفرعون المصري القديم الذي حكم في عهد الأسرة الرابعة من العصر الدولة القديمة حوالي 2580 سنة قبل الميلاد. طبعا أنا قررت إن أنا أطلع واكتشف إيه اللي بداخل الهرم، بس كانت المفاجأة ان هو كان بتيكت، والتيكت كان ب80 جنيه عشان نقدر ان احنا ننزل ونشوف المقبرة، وده بالنسبة للمصري. اما بالنسبة للاجنبي فهي كانت 200 جنيه. وكان الفرعون خوفو ثاني ملوك الأسرة الرابعة الذي تبع الفرعون سنفرو على العرش، ومرجح أن يكون أبيه. ومن الثابت أن أمه كانت الملكة حتبحورس. أما وجود قبرها في مقابر الجيزة، وطبعا بناء الهرم الأكبر بمثابة مقبرة للفرعون الذي حكم مصر أكتر من 26 عام، وهي من عجائب الدنيا السبع. يلا بينا يا جماعه نكمل بقيه الجوله بتاعتنا في الاهرامات. ده يا جماعه هرم خوفو زي ما الناس مش شايفه، الهرم الكبير في الاهرامات. طبعا هرم منقرع ورا هنا. الاهرامات التانية الهرمين في اهرامات الصغيره، هروح برضو عند ابو الهول وعند المقابر وهوريكم السفينه اللي هنا. يلا بينا نشوفها. اللي على الشمال دي استراحة الملك فاروق آخر ملوك مصر الحديثة. وأحد أسرار بناء الأهرامات وهي أنها استغرقت وقت بناء الهرم الأكبر ما يقارب 20 عاما، وبناء الممرات والأجزاء السفلية منه 10 أعوام وفقا للمؤرخ اليوناني هيرودوت. بالنسبة لسبب بناء الأهرامات فهي ارتباط الشكل الهرمي لديهم بفكرة نشأة الكون، واعتقدوا كذلك طبقا لبعض كتاباتهم ونصوصهم الدينية أن الهرم وسيلة تساعد الروح المتوفي في الوصول إلى السماء مع المعبود را. ويمكن أن نرى أحيانا أشعة الشمس بين السحاب تأخذ الشكل الهرمي. وتختلف التقديرات حول ما تطلبه الأهرامات من القدرة البشرية لبنائها، حيث بلغت تقريبا 100,000 شخص. بنيت جميع الأهرامات المصرية على الضفة الغربية لنهر النيل المعروفة بموقع غروب الشمس، ودفن المصريين النبلاء القدامى في الأهرامات مع جميع ما يملكونه من الأغراض القيمة كالمجوهرات الفاخرة، فقد كان الاعتقاد بأنهم سوف يستخدمونها في الحياة الأخرى. كان الغريب بالنسبة لي وأنا ماشي أنا وصاحبي وبناكل شيبسي إن لقيت كلاب جعانة، ولما جيت أديهم شيبسي لقيتهم بياكلوا. انا هنا يا جماعه. لا انت بتصور ايه؟ صورنا كلاب فرعونيه. صورني انا يا ابني وانا وهم. ابعد كده شويه. انا هنا يا جماعه باكل الكلاب. لا اسكت. انا هنا يا جماعه باكل الكلاب شيبسي. بصوا يا جماعه، يعني اول مره اشوف موضوع فعلا غريب، كلاب بتاكل شيبسي. يعني حاجه جديده ومتطوره. تعال تعال تعال. هو ده بياكل ده كل حاجه ده اهو. يعني ما شاء الله يا جماعه، حاجه مشرفه جدا. كلاب بلدنا بتاكل شيبسي. انت خلصت لي الكيس، عايز ايه تاني؟ خد. انت هترجع ولا ايه؟
اثبت اثبت. خد تعال. انت ايه؟ انت مودك قالب على كباب؟ هو بيحب الكباب بس. طيب وانت ايه؟ انت فلفل حلو صح؟ بمسك كده فيديو بيقول انا كباب. انا عارفك انت بتحب الكباب ها؟ يعني صاحبي وليد يا جماعه اهو، هو اللي جاي معايا الرحله بياكل الكلب شيبسي كباب. كباب يا ابني. يعني اي حاجه كباب يعني. بص فهو فاكرين ان هو لحمه يعني، فتلاقي الكلب ايه منهم يعني الكباب يعني. الكلب منهم بياكل على طول، ما بيعتمدش. يعني دي حاجه برضو يا جماعه للذكرى الخالده. ابوي بقى يجوا معايا. وانت بس انت هترافقنا وهتعرفنا المكان هنا فين. هنا يا جماعه قدام هرم خوفو زي انتم ما شايفين، بس من الظهر بتاعه. هنا يا جماعه زي انتم ما شايفين اهو، هنا الاسطبل اللي بيتحط فيه الحصينه والجمال، وهنا برضو بقيه الاهرامات الصغيره، وفي مقابر هناك زي ما الناس ما شايفه. وطبعا السفينه هتبقى هناك كده على اليمين، هنروح برضو عندها وهنصورها. فبس يا جماعه هناخد دلوقتي راوند سريعه في الاهرامات، وهنروح نصور بقيه المزارات عشان الناس كلها تتفرج. ان شاء الله الفيديو ده هيبقى موجود باكتر من لغه، وهيبقى مترجم بالانجليش وهيبقى مترجم بالاسباني، عشان الناس برضو تقدر انها تتفرج وتتعرف على تاريخ الحضاره المصريه. وانا شخصيا انا حابب ان انا اتعرف على تاريخ الحضاره بتاع بلدنا، عشان كده ان شاء الله الفتره الجايه هنزل واصور اكتر من مكان سياحي. ان شاء الله ممكن اطلع الاقصر واسوان اصور هناك المعابد اللي في الاقصر واسوان. فخليكم معايا، يلا بينا. تعتبر أهرامات الجيزة الثلاثة الأكثر شهرة وتداولا، ولكن في الحقيقة هناك 80 هرما تم اكتشافهم مؤخرا في منطقة مصر القديمة. وليست مصر الدولة الوحيدة التي تمتلك أهرامات، فدولة السودان تمتلك أكثر من 220 هرما، محتلية المركز الأول من حيث العدد. وعرف أول مهندس أهرامات باسم أمنحوتب، وهو مهندس وطبيب، وينسب إليه تصميم الهرم الرئيسي الأول زوسر. أما عن بناء الأهرامات فهي أحد فرضيات المقابر الملكية، حيث كان كل منها يحمل اسم الملك الذي بناها ويتم دفنه فيها. وكان هناك مراحل تطور عمارة المقابر في مصر القديمة، فقد بدأت بحفرة صغيرة تحولت إلى حجرة تحت الأرض، ثم عدة غرف تعلوها مصطبة، وبعد ذلك تطورت لتأخذ شكل الهرم المدرج على يد المهندس أمنحوتب وزير الفرعون زوسر مؤسس الأسرة الرابعة. المقبرة اللي أنا نازلها دي كانت اكتشاف جديد، وهي راجعة لمهندس اسمه إيتو كار. وإيتو كار ده كان أحد الناس اللي كانت مسؤولين عن تصميم الهرم الأكبر هرم خوفو. طبعا المقبرة كان فيها تحف وكان فيها التابوت بتاع إيتو كار، بس كل التحف دي اتخذت إن هي هتتنقل في المتحف المصري الجديد اللي هيتفتح بجانب الأهرامات. طبعا النقوشات اللي موجودة على الجدران بتوضح المراحل العمرية لإيتو كار، بداية من مكان صغير لحد ما مات. وطبعا حتى وقتنا هذا بيتم اكتشاف مقابر جديدة بمنطقة الأهرامات في الجيزة. ومهما تقدم الزمن من علم وتكنولوجيا فسيقف أمام سر بناء الأهرامات وكيفية التحنيط. يلا بينا يا جماعه هنكمل بقيه الجوله بتاعتنا في الاهرامات. هنطلع هنا يا جماعه هو على الصخر. زي انتم شايفين هنا يا جماعه، هو ده الهرم، الاهرامات الصغيره، ده الهرم الكبير. الهرم التاني يا جماعه وده خوفو زي ما الناس ما شايفه اهي. المقبره يا جماعه اللي احنا لسه مصورينها اللي هي بتاعت ايتو كار، المقبره بتاعتها هنا عشان الناس اللي حابه ان هي تيجي تشوفها بعد كده. هنكمل بقيه الجوله بتاعتنا يا جماعه. يعتبر الملك خوفو هو أول ملك يعتبر نفسه من آلهة را على الأرض، ونلاحظ أن ابنه خفرع وحفيده منقرع يدخل في اسمهما اسم الإله را. أما بالنسبة للقطع التي استخدمت لبناء الأهرامات، حيث كانت هناك روايات عن بعض الكهنة حول بناء الهرم الكبير، وهي القطع الحجرية التي استخدمت من المنطقة المحيطة بالهرم، وحجر الكساء الخارجي من منطقة جبل تورا، والحجر الجرانيتي المستخدم في الغرف الداخلية من محاجر أسوان. كانوا يأتوا بها عن طريق نهر النيل الذي كان يصل إلى منطقة الهرم في ذلك الوقت. أما بالنسبة لمركب الشمس فهي مركب كانت خاصة بخوفو، وكانت تستخدم في مصر القديمة للذهاب لاستعادة الحياة من الأماكن المقدسة، سفن روح الآلهة. أما بالنسبة للأساطير القديمة التي كانت تقول بأن الفراعنة كانوا يستخدمون الجن في بناء الأهرامات والنقوش على المعابد والتحنيط وعلوم الهندسة، يمكن أن نقول أن هذا الكلام صحيح، والدليل هو أن الكهنة الإله را والإله آمون
كانوا يستعينون بالجن لتفسير الأحلام والتخطيطات التي كان يحتاجها الملك. يلا يا جماعه احنا رجعنا تاني اهو عشان نكمل بقيه الجوله بتاعتنا. هنتمشى شويه كده لحد قدام زي ما انتم شايفين اهو، ناس بتركب حصينه وجمال. تعالوا يا جماعه هنمشي اهو. طبعا يا جماعه السفينه اللي انا كنت قلت للناس عليها هي السفينه، بس السفينه هم قافلينها عشان بيتعمل فيها تجديدات. وطبعا المقابر يا جماعه هي مقفوله عشان موضوع الكورونا وكده. فانا دخلت الهرم كنت لابس الماسك بتاعي وكده، بس خلاص انا قلعته يعني عشان ايه، قلت المكان مفتوح وقلت برضه عشان اعرف اتحرك وكده. والجو هنا يا جماعه يعني كويس مش وحش، الشمس طالعه بما اننا احنا في الشتاء. هنكمل يا جماعه اهو، في باصات كتيره جات. معظم الجروبات اللي موجوده هنا جروبات من روسيا، في ناس تانية برضو من امريكا اللاتينيه ودول شرق اسيا. دولت معظم الاجانب اللي موجودين، وكل شويه بيجي باص سياحي جروب كامل جايين من الفنادق بتاعتهم. فاحنا اهو يا جماعه هنروح اهو نستكشف بقيه المكان. حسين زي ما انتم شايفين راجل خيال قديم، عنده اسطبل بتاعه. يعني حبيت ان انا اجي وان انا اركب خيل من عنده وان انا اتصور قدام الهرم. وبرضه انا سالته يعني عن شويه حاجات كده عشان انا مش متذكر حاجات كتير عن الاهرامات. فهو حابب يعرفنا معانا كده دقيقه كده سريعه، يعرفنا الاماكن هنا ويعرفنا التاريخ بتاعها ايه. ده بالنسبه للاهرامات هنا في 9 اهرامات، 3 كبار و6 صغار. ال3 الكبار اللي هو خوفو وخفرع ومنقرع، تمام. 3 زوجات منقرع و3 زوجات خوف. تمام. وفي تمثال ابو الهول. تمثال ابو الهول ده متكون من 3 حاجات، الوجه بتاعه وجه رجل، الراس راس امراه، تمام. الجسم جسم اسد. مثلوه بالقوه والعظمه والجمال. تمام. طبعا القوه اللي هي قوه الاسد، والعظمه اللي هي عظمه الرجل، والايه الجمال اللي هو جمال الست. تمام. ابو الهول دوت طبعا ايه كان مبني كله من صخره واحده، ونحتين نحت الصخره عشان يعملوا التمثال، هو تمثال ابو الهول. تمام. على ايام الفراعنه زمان كانوا مسمينه اسمين، اله الشمس والحارس الامين على منطقه الاهرامات. تمام. اله الشمس متهيألهم الشمس بتغرب من عند وجهه وبترجع لوجه تاني، والحارس الامين على منطقه الاهرامات لان هو اول شيء في الاهرامات، والاهرامات في الخلف من ورا. وبالنسبه للمقابر هنا يا عم حسين؟ المقابر دي حضرتك ما فيهاش اي حاجه، كلها خدوا منها الجثث والتوابيت والمجوهرات والحاجات ديت، خدوها ادوها المتحف المصري اللي في ميدان التحرير. طبعا المقابر زي اللي قدامك فوق ديت، او زي عند ابو الهول او عند الهرم الكبير، كل هرم عنده جزء من المقابر والمعابد زي كده، بس طبعا ما فيهاش اي حاجه، كل اللي فيها راح المتحف المصري في ميدان التحرير. يعني انا خدت بالي ان الهرم الكبير او الهرم ده في مقبره فيه وهي الوحيده اللي موجوده، وفي مقبره هنا تانية احنا نزلناها كانت للمهندس مسؤول عن بناء الهندسي للهرم ده. ايوه، ما كل المقابر دي ما انا بقول لك في مقبرتين في الهرم الكبير ومقبرتين في المتوسط ومقبرتين في الصغير، دول بتنزل طبعا محمي جسمك كده لحد ما تخش الداخل من جوه. بس طبعا هي لسه موجوده ولا؟ موجوده بس ما فيهاش اي حاجه، المقبره موجوده زي ما هي بس ما فيهاش اي حاجه، لكنه كل اللي فيها راح المتحف المصري. تمام. طبعا دلوقتي ما فيهاش اي حاجه، اي مكان هنا ما فيهوش اي شيء غير الرسوم الفرعونيه والكتابه اللوريفي ومكان التابوت بس. تمام. ده اللي موجود في الاماكن دي. تمام. نورتنا يا عم حسين ونورت القناه بتاعتنا، متشكر جدا ليك يا عم حسين. حبيبي يا عم حسين. شكرا يا مسير. اي خدمه. انا هنا يا جماعه ركبت، قلت اركب حصان واتصور كام صوره كده. ما حبيتش ان انا اركب حصان وامشي بيه عشان البنطلون يعني مقطع وكده ممكن ان هو يبوظ، يعني قلت اتحرك بيه كده حركه بسيطه. وقدامنا اهو قدام هرم خوفو زي الناس ما شايفه، بس مش عايز اللي انا اجري بيه. هكمل دلوقتي بقيت التصوير بتاعي يا جماعه من قدام الهرم. يعني كانت جوله ممتعه، وبعد ما اخلص ان شاء الله كده ممكن اطلع على مول مصر، بما ان مول مصر من هنا قريب. وهاخد كده راوند كده سريع، اروح اشوف ابو الهول، هشوف بقيه المزارات. هرم خفرع اهو يا جماعه ورانا زي ما الناس ما شايفه. ده هرم خفرع وهو أحد أهرامات الجيزة، بناه الملك خفرع رابع ملوك الأسرة الرابعة ابن الملك خوفو، متزوج من الأميرة ميراث عنخ. بني الهرم الثاني من أهرامات الجيزة وهو أقل ارتفاعا من هرم خوفو، حيث كان يبلغ ارتفاعه 143 متر والآن أصبح 136 متر. وما زال هرم خفرع يحتفظ بجزء من كسوته الخارجية، حيث أطلق عليه الملك خفرع على هرمه اسم العظيم. يتسم ويتميز هرم خفرع بتراث هندسي فريد. 7000 سنة مضت من الحضارة والتاريخ في مصر القديمة، وحتى الآن نبحث ونستدل عن كيفية نشأة الأهرامات وعن كيفية التحنيط. واللي في الوش ده هرم ومقبرة الملك منقرع ابن الملك خفرع. وإلى جنوب هرم منقرع يوجد 3 أهرامات خاصة بالملكات. كثير من الأسئلة لدى العلماء والمؤرخين ليست لها إجابات حتى الآن
حول لغز الأهرامات وحول لغز المعابد. طبعا يا جماعه احنا نازلين اهو ابو الهول تحت، ده اخر حاجه هنصورها ان شاء الله ونروح عندها. طبعا الرحله انا استمتعت جدا بيها، واتمنى ان انا اروح كل الاماكن اللي هي الخاصه بالسياحه واللي انا اتعرف عليها. يعني انا ما جيتش الاهرامات اكتر من 8 سنين، فكان يوم مميز بالنسبه لي ان انا جيت هنا وصورت وركبت خيل، لان برضو بقالي كتير ما ركبتش خيل. كمان عايز اركب جمل، بس هم خلاص كده ابتدوا ان هم يمشوا الناس، لان خلاص اول ما تيجي الساعه 4 يبداوا ان هم يقفلوا المكان، عشان الليل بيليل على الساعه 5 الا تلت. زي انتم ما شايفين يا جماعه الفيو ده اللي كاشف كل حاجه. ادي الاهرامات اهي يا جماعه زي الناس ما شايفه. طبعا يا جماعه يعني لحد وقتنا هذا لحد دلوقتي بيكتشفوا اثار جديده واماكن جديده ومقابر كتيره. يعني انا شفت حفر كتير هنا في المكان، لحد دلوقتي بيحفروا بيطلعوا اثار. يعني يا جماعه فعلا بلدنا بلد الاثار، كل ما تحفر فيها تطلع اثار. المكان ده هو المعبد الخاص بأبو الهول. طبعا احنا هنطلع من هنا على الجسر ده وهدينا على التمثال بتاع أبو الهول عشان الناس تشوفه. يبلغ طول تمثال أبو الهول 73 متر بارتفاع 20 متر وعرض 19 متر. ومن المعتقد أن تمثال أبو الهول كان محجرا قبل أن يفكر الملك خفرع في نحته إلى تمثال. أصبح أبو الهول مرتبطا بشكل أكتر تحديدا بإله الشمس. وبكده تكون انتهت جولتنا في الأهرامات. أتمنى أن الحلقة تكون عجبتكم. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا شير ولايك للفيديو. كان معكم عبد الرحمن الحلواني.